عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوي شايف هذا اللي فيه شو اسمه حاجز حد وزارة داخلية، يعني مرور هاتين حاجز. بس قبل أسبوعين ما أدري عمال هذول فاتين، ومن أمس هذا اللي واحد دز مع تراكتور. شوف هذا شلون النص في الشارع، يعني سبحان الله يصير اي مشكله. عمال هذول كله قاعد يطلعون كذي على كيفهم، يعني اصلا هذا كان ممنوع من طرف مرور، يعني واحد دش يطلع من هذا المكان، والحين الناس يطلعون على كيفهم وما يخافون. بس هذا اللي هاتين شيء عجيب يعني صراحه. هذا شارع 210 بين مهبولة وفنطاس. شوف هذا حاجز فيها من جسر إلى هذا المكان لآخر يعني. بس هذا شوف هذا شلون أمس دازين. هذا واحد حاجز سيمتي فيها نص داخل الشارع، والناس قاعد يطلعون ودشون على كيفهم، وقانونا ممنوع، يعني وزارة داخلية يقول ممنوع هذا اللي واحد يطلع ودش. هذا شوف هذا حاجز خاصة هاتين كذي، والناس قاعد يدشون ويطلعون. بس هذا فيه خطر، إذا واحد يجي وما انتبه يصير حادث. شارع 210. أنا بلغت 112 بعد، إن شاء الله راح يدزون عملية، وراح يدزون من مخبر الشخص اللي وسكر هذا الموضوع. بس هذا شارع 210 بين فنطاس ومحمود.